انا خريجه كليه البنات الاسلاميه، مدرس مساعد في جامعه الرياض. انا عموما جايبه كنت تقدير كبير، مجموع كبير 70%، وقبلت في اداب، وكنت ممكن ادخل قسم انجليزي او صحافه زي ما كنت يعني عايزه. وبعدين شفت رؤيه عجيبه جدا. احنا متعودين نقعد في الجامع بتاعنا في البساتين في فتره طويله، بنزور فيها كل يوم خميس السيده نفيسه. وفي يوم بعد زياره ليها حلمت ان هي بتاخدني بتقعدني على كرسي جنبها، وبقيت خايفه. قامت شخطت فيا تطلعي جنبي، ومسكتني مصحف وقالت لي اقري قران. قلت لها خاف اقرا لغلط في التشكيل، قالت لي اقري. بصيت لقيت نفسي بقرا القران وبفسر وبجود قران من غير ما اعرف ازاي عملت ده كله. وقالت لي خلاص انت تاخدي الكتب دي، وادتني حوالي 10 كتب وخدتهم معايا وروحت الجامع. ونهارها بابا قال لي ربنا يبارك فيك يا بنتي، انت هتحملي لواء الدعوه ان شاء الله. في الواقع انا يعني بالحب لله وحبي لبلدي يعني شيء كبير جدا، ولذلك انا كتبت لمصر، وهي اللي الحقيقه خلاجاتي كلها لمصر. بقول مصر يا ام الدنيا يا مصر، انا اللي حروي حكاوي من زماني عشتها، انا اللي حكتب قصايدي من شعوري كتبتها. قالوا يا مصر، قالوا يا مصر على الربابه تاريخ له في الحضاره قبل التاريخ تواريخ. قالوا يا مصر على النيل حزين مواويل، قالوا يا مصر في الذكر الحكيم تراتيل. غنوا غنوا على شط السلام احلى كلام، رب الطيور السما وبكفها سنبله تحكي عن اللي كان. ياما وياما كان لما بدا الانسان يدق طوبه وطوبه ويشيد البنيان، يحفر بقدره عجيبه فوق الهامات كلمات بتقول انا مصري، انا مصري ابو الحضاره ما مات. ابدا يا مصر لسه اسمك فوق شمسنا همات. قالوا وياما راح يقولوا، والمنيه حلوه البخت برضو، اهل بلدي بالصبر والايمان بربي راح ينولوا. اما النهارده يا امي اسمعي حكايتي، لا ما هياش على ورقه بردي او من تاريخ الجبرتي، شايفه دموعك فوق روايتي، ده انتي البدايه وانتي امرتي، ده انتي جرحك زي وشي فوق مرايتي. انتي مهما كنتي ومهما شفتي، اللي شربته من زلالك مع حفنه من ترابك، حطت في قلبي زرعه خضره مخضره للسما، تطرح عليا في غربتي ضليله من حب ووفا. قالت لي مصر على مدد الشوف، بشوف ولادي شرقوا وغربوا، واشوف كفاحهم فوق كل هامه اتجمعوا، وبنوا من جديد اكتاف حديد تقدر تشيل حمل الزمن. لكن على مدد الشوف يا اللي بشوف، انا شايفه نفسي بجلده بمبي من جوه نفسه متخبي. يا المخبي ايه يفيدك، راح تقول ايه ليوسف لو يشوفك، القميص جواك مخبي والظلم وشمه فوق جبينك. لكن انا شايفه مصر بيذبحوها من اغصان سلامها علقوها، انا شايفه جرحك زودوه جابوا من ترابها ولوثوه، فتحوا المخبي جوه ستر الغيب وراحوا بنعالهم يدهسوه. كل واحد لاجل زاده شال ولاده وساب بلاده، الرب قال السعي واجب، ما احنا نقدر في غيابنا نأدي واجب. انت نرجع لحضنك يا اميره، نجدل جدايلك مد سيره، نركب سفينه مشرعه ندف ست الحسن لنجوم السما، والمجد يهتف والطيور تعيشي دايما يا مصر حره.